Coucou. Ça va؟ طلعيني نحكو. الشابة ميرسي. محمد الخامس مثل الله يرحمه كاع الموتى. هذا المكياج راكي تباني شيرة كيما هذاك الفوطو. عن جد عن جد عن جد. قولي ونا قولي ونا قولي ونا. يلا الابري الابري. تبالي قلبك حنين يا ستوتة. كابريز فكرتيني بالكابريز تاع الجيري. مسكينة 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 مسكينة. راكي زحفانة ماشي زحف، قالك راني زحفانة وغايد هي الحال. لا normal راني بركة مش عارفة اصلا الموقف صرالي مع فلان نزعف ولا نبكي ولا نضحك. تجيكم هكا حاجة قولي مقولة مشهورة، جيت في بلاد الزبوبة بدات تقنبع، هذه مقولة مشهورة عندي انايا. يا راه كل واحد ما فخالها لا مازال. جاجادوني نحبك ميرسي. وين داك الزين ميرسي قلبي ممكن واحد ما فخالها مازال. نموت عليك على الفيديو تاعك كي تلقي على تاع بانكوك يا عمري. اما صاير ريحة مفخاذها راني قارع انتوما نكلمكم ريحة مفخاذها ولا لا. طز داير حالة راكي تشمي في طزك في بالي راكي طزك. درت ال live كتهضري على طز متحشميش. قولي ويش مهدي راجلي مهدي راجلك ها راجلك شو بدي ندير لك. جيتي جبت نتعرى، جيت نتعرى هنا كاش ما واحد يدخل روحه. جيتي تتعرى شيخة عيجية سنيك الله يبارك صحيتي اختي انك صايطيحو هذاك ما عندي حاجة زينة وياك السني. سلسلة سقسيتوني عليها بزاف هادي، قلتولي من جبتيها ومن شريتيها. ما شريتهاش جابوها لي cadeau. واش راكي حبيبتي ثاني غاي حالة عدوك وتلاكوت شنو dédicace ناس تلمسان سلمي عليهم ناس تلمسان. جاد واش رايك في الاغنيات كنزة مرسلي جديدة تهبل بصح ماشي كيما اللي طلقتهم قبل، ما حبيتهاش كيما قعدت تساهل وكاع la vérité. حنوني شباب عليا كنت نشوفو غير مع الليل مع الليل، قال لي روحي نحوسو في النهار حشمت كيفاه ندير. حنوني شباب عليا كنت نشوفو غير مع الليل، قال لي روحي نحوسو في النهار حشمت كيفاه ندير. قال ما عندكش confiance في روحك اختي، منيتك سميتي مت عليه جودي قولي اسمي انت فحلة ربي يحفظك. princesse خالدو جاد محمد الخامس مات. ايوا على بالي انا ما كان صديقي ما والو الله يرحمها اختي، ماتو كي دايرين وانا شفتني ندير هنا ندير عليه المندبه عمات الله يرحمها تبالي انا كاع نموت شكون غادي يقعد حي. ما نعرفش داك السيد الثاني اش راه الله يرحمه مات اجله جا ندير له بغيت ندير عليه المدابه حكومة الغالب مات كاع نموتو. الرسول صلى الله عليه وسلم ومات وما ادراك ما الرسول. سبحان الله دوكا دعوا له برك بالرحمة، هذا ما كان ما عرفتش تكون تلايطوا عليه وتتندبوا عليه غادي يولي. دجاجتوني لو واحد يموت تدوروا عليه انتوما نعرفكم شغل. عجبتني وجالي تاعك. مو قاعد مفخاذ لا مازال حكينا على السحور ما خاطرني السحور اختي. قلت لها السحور يا شتني انا عرفتي واش تفكرت؟ شو تفكرتي الحكومة وقت تتزوجي؟ بطلت له رامي مسكينة، هي هاي لايط الحين وين راهي لايط. أعرف نتزوج بالسيف، ها يذني جاد. نهار تفكرت آخر محادثات حكومة خطيني parce que قالت تكتليني بالضحك. يا جاد انا معاه 7 سنين، مع الاخر شافني في بيرو كنت نسجل في دبلومي، قال لي راكي طالقه روحك، بهدلني برا. كي ركبت قال لي زيدي تحكي طلقي روحك. معقد هذا السيد. جدي dédicace بهارن. انتي خاطبك، انتي خاطك السحور جاد، ما تخلينيش نحكي لهم، انا احكي ضحكوا شويه. شيخ عيجي بدي تباصي الزبي دروك في ذا ال live تقودي عليا. رامي كسرها له طالق قليوي على العنوان. الحكومة حرام عليك. شنايفك مالهم متخمم تبدلي لون شعرك؟ لا. زعما درتي دراهم بلا سحور؟ دراهم بالسحور. حشمت الواحد، ما قلتو صاحب نجيبو بالسحور، ما قلتو نجيبو القبول، ما قلتو نديرو لا دراهم بالسحور. ما كاش. كنت جاو الدراهم يديروا الاخر السحور، يجيبوا الدراهم. كل واحد طالب عنده الدراهم اصلا en personne ماش كاع يدير شعرك. نعطيكم زعما نصيحة وقبل ما تكتب ال commentaire السيء، انا ما نقراش. si تبغى تكتب ولا تكتب كي الكلب، هذا ما كان. باش نقرا زيانيتي merci، باش نقراها في قلبي، بعد عين نقراها في ال live. حبك الموت عليك بيوتي بوين ديزني ميرسي. زلا الله يبارك ميرسي. عينيا ماريانا، اعطوني اسئله نجاوب عليهم. ويا الصوني ضربني في راسي. جاد واش بيه الزين حزين؟ والله ماني حزينه، راني مالا شغل كرهت ال social media كاع. تباني حزنانه، تباني هادي صايط لقتو عليا. نادم انت غني في معسكر، انت منين من معسكر؟ معسكر رصايف. راكي غير تزياني ميرسي. جات حنبوك طلعيني هذاك الشعر بغيت نشوفك. تافهة. شحال في عمرك؟ 24. بوبي شيخة صافتي عمري. تشيكيتا تشيكيتا هذا عندها ما تاني ماركة بلي لونتي باش تعرفوني بلي انا ما خاطني الحزد ولا خاطني البوردو كاع. même هذه عندها la marque تاع les lentilles اللي باغي يشري عليها، ها راهي دايرة تشيكيتا سوفت. واش رايك في لي شو دخلني انا في هذه الاسئله البايخه؟ وين نلقى خدمه خارج البلاد؟ اي دوله تلقى partout، ولا كنت قاري وقافز ولا قاري وقافزه وكلشي بالزهر. راني حاسه الشوا، راني حاسه تكرهي ناس معسكر. هي تبريدية لا اختي، contraire هي البلاد الاولى اللي نبغيها، هي الاولى الاولى. السحور تاع الدراهم بدا يروح على بيها، راهي عزني الشيخة عيجية خطيني. حاجة هي راك تقولي غير الصورة علي اللي راه تقول واحد. اوه انت زعما مزيان جيتي، زعما نعرفك شويه، كون ما كنتش نعرفك راكي كاتلتني بالقصف. يا غير هنا وخالت العدوة. علاه ننتهي، سمحيلي انا قلقتك، المهم انا دعمك نتبعك ميرسي عمري. وقيلا داولك سي في تايلاند كاش حبات جدد تافه او تافهه. انا كل يوم سكسي. شو جاد منين شريتي شعرك المستعار؟ هذا شعري المستعار، هي خارج من جدر يجيب لكم النوم. سكسي جاد ليزار صحيح كحل ويبقى 6 شهور برك. فين شارب باكا؟ لا لا، ما يكحش، contraire هو يبيض، surtout من البيطان والمناطق الحساسة تاني اللي من تحت، مسعوده مسعوده كما تقولوا نتوما، يا يبيض. نغني هذا الغوجه اللي ديالات هذا الفيتخ على ربه. هاي voilà. واش بيك عاقلة اليوم يا خالتي؟ قالوا لك بلي انا راني نقطع نوسي في الجوامع. جات شي شعر مصطنع طبيعي، ما تقوليش ربك. واش من rouge à lèvres؟ زينة راكي تهبلي، قولي لي وحدة ممكن حد ما فخالها، ممكن حد ما فخالها. جات نحبك الموت عليك. انا ساره من تموشن. اعطوني اسئلة اسئلة نجاوب اسئلة حنبوكم. خاصني حية ضاوية هذا مكان parce que ماش عندي الضو في la chambre. واش حكاية الفخاذ؟ على باليش. وين تسكني؟ لا تايلاند. هشام الكحلة، معالجة حب الشباب من فضلك. يا تشري صوالح تعتني بيهم يوميا. وهاب بدا يسود لك الساعة خويا، هذا اللي نقوله لك. جاد بدي اشتغل رقاصة. كاش بلاصة نخدم نعرف. الشيخ عاجي انتي من هكا نبغي ندير ال live نقلعك parce que انتي واحد بزاف phénomène. جاد قولي شاراه على استاذ العلوم parce que غدوة عندي معاها الكلبة لخاطرش دابزة معاها. ما فهمتش واحد هكا هكا تقولي له فرجيني فيهم باش نتعلم القصف. Pour le moment راني هادية مانيش لاهي القص تن تعلمي مع الايام. حاجتك ربك ميرسي واهب عمري. جات شكون علمك تماكي؟ اليوتيوب، الانستغرام، وصايب. جات وقتاش تجي l'Algérie؟ كاين نوار النوار. انا غزايلي لا لا انا غزايلي فجبل النقاد في النوار. دي كاس نسكر. اعطوني اسئلة وانا نجاوب. جات في خاطري نحل كباري تجي تسهر في الحوايج تاعي. انا عندي غير مصافتين، وحده قالت لي نشتغل رقاصه، وحده قالت لي نحل كباري. تبريدي جات فاش زايدة زايدة في النهار اللي ولدت فيه ماما بليل. جات ما ترديش انستغرام كيفاش؟ ما فهمتش. I'm not understand baby. علمينا المكياج المبتدئات ان شاء الله قريبا غادي ندير لكم فيديوهات. اي سلمني على سفيان وهبه تخطير جدك. خاصنا الدواء تاع باس رجعت. جاد المعسكر répondي علينا مالكي. ما مش نقرا بوديحة ولا بزاف ولا ما علاباليش. جاد انا من المعسكر، تحياتي لناس معسكر. جاد انت قال على العضو الذكري ولا عندك مسعودة؟ عندي اختك tout simplement. علامة ترديش على les messages جدك، les messages المهمين ولهم فائدة ونقدر نفيد بهم الناس نجاوب، ما نجاوبش على غير هكا. جات تعطيني المقولة اللي درتيها في راسك حتى وصلتي للنجاح. لا شيء اسمه مستحيل، لا شيء اسمه مستحيل. وثاني كنت عندي قرار في راسي اسمه يندار كيف ما كنت نغامر وال risque نتمشى لزهر ربي ودعاوي الوالدين. الفرودة تاعك في تلمسان ما كانش يبحثوا لكم، كاين غير في Alger وعند نونو شوب في ستاويري en face الجيزي. وكاين في وهران في ميروشو، وكاين في معسكر في ال faubourg عند cosmétique سيكيكو اسمه، je pense ما كنتش غلط. جات ثاني الشيخة عيجية، ها الخريا جاوبي، طاح عليا البق، حابة نجي لتايلاند نخدم في طريق نلقى حبيبي. يا شيخة عيجية، انتي مسافجة؟ لا، انتي مسافجة اللي تخدمي في طريق لا نلقى حبيبي. حوجي انا ملي كنت فقيرة ما خدمتش فيه. Tu es en couple؟ بلال، نجاوبهم ولا خلينا؟ ها خلينا، خلينا نشكلها معاك. المهم صح صحيتي اختي ولا صحيت خويا الزكي، نف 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 وموت اهر ممكن حد مفخادها. انا جاوبت عليك حبيبتي من الناس المهنية، الناس وصافني وك اسمها شوية رايح للقحبي، بصح تستاهل. جات تحكي لنا عن قصص تاع الجنون يوتيوب اليدين. اختي مسكينه كانت مضربه واحد الوقت، ياك كنت نخافها. راكي بومبا بومبا بومبا، ميرسي قلبي، والله نقرا لك اسمك واتشرف اني اقرا اسمك parce que commentaire ك الشباب. روتانيا ديامو، تحياتي، dédicace روتانيا ديامو. عمري ديري dédicace اختي، درت dédicace لكم موقفين عليه. صح حكينا على هذا النمرة 69، هذا 69 هو التبادل اللحس او المص، هادو هما. يا شيخ عيجية بالعباس جاوبتك ولا تهبلي تتخيلي على خاطري. ميرسي عمري. جات انت انسانه قوية، ولكن على حسب ما نعرف امراة باش تولي قوية باش يكون جرحها انسان خلاها تولي قوية. انا ما جرحنيش انسان واحد برك، جرحوني مجموعة من entre parenthèses انسان، هما ما راهمش انسان، هما حيوانات. donc جرحوني، انا حاولت بلي انا نزيد نجرحهم، بالك اللي جرحوني هما 50%، انا نجرحها لهم 100%. الحمد لله نجحت وبقوة، ومازال pas encore. كي شابه عمري ميرسي. كتبوا لها كامل لما كل واحد مفخاذه تبرد عينيا دراهو لي واتس مع يس. Hello belle d'Oran، j'espère que tu vas bien. وين تعاودي تولي ل Oran نشوفوك ان شاء الله، نديرو meet-up ان شاء الله ونتلاقو كاع en général. بصح نبغيكم هكا توغا في خاطر يعني نبغي ملي كنت في l'Algérie نبغي هكا العروسة اللي فيه التواغ وكاع من بكري يا عمري. راكي بوسة fort، تحياتي ميرسي. تبغي تذكري؟ j'adore، بصح نذكر اللي ما يبغونيش هكا، نبغي انتقم. تحسبوني شريرة زعما كيجري دايرتها شوية جريء، تحسبوني تاني نيشان ضربه اللي ما تقتلنيش خويا تقوينا. انا ماشي لا قوتني، انا نجحتني، انا خلتني انسانه احسن منهم بمراحل كتيرة كتيرة. parce que كانوا يقولوا لي انت ما ديريش وما تنجميش وانت حدك المداحات ولا انت حدك تموتي ولا حدك تموتي بالجوع ولا حدك. اما انا بينت لهم اللي كانوا ماشي متوقعين. جات la boutique وجات بلادي ميرسي قلبي عمري نقرا كسم. OK اللي مهابل ديزي عمري عيت والله نكتب لك جاوبيني ما رانيش نبان. سيرو تاميك سيري سي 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 يوريتا انت افضل منهم وان شاء الله قاعد تولوا نتوما تاني افضل من كثير الناس. كاع لهم يتبعوني 1700 باعيكم تفكوا العديان. شغل كاع واحد هكا يكون قايل لكم كلمة هكا ولا ما تقدوش ولا ما تنجحوش ولا، حاولوا لهم باللي نتوما العكس تقدوا ديروا كل شيء. لا قال لك انت ما تنجحيش ما تدعمنيش وكاع بينونا خلاص البردة. فهمتوا؟ شغل بينوا لهم باللي نتوما تقدوا ديروا كل شيء باش تبلعوا الفهم. عاودي l'embrayage. اش l'embrayage؟ جات تعيشي قولي لي واش تعلميني لسانك من قبل، وانا ساكسي وانت كنتي محلبتيني. ما فهمت لك والو اختي. انا راح نرجع بلاغوس في الدراهم موتو يا العديان. واه الشيخة عجية تعجبني، شغل جاية انسانة تانية راهي تحاول ال compte تاعها باش ينجح وكاع، بزاف ناس تاني يحاربوها، بصح هي دايرة ال buzz. عندك حق، même انا تجرحت اقرب الناس ليا، بصح كي بقيت قوية ما طحتش. voilà، ما طيحوش، تكون عندكم اراده ياك، وديروا املكم في ربي، parce que اي حاجة تتمنوها وتقولوا ربي عاوننا وتدعوا ربي من قلبكم باللي باش تبينوا لهم باللي العكس، ربي ينجحكم. بصح ما تضروش الناس وحاولوا قدموا الافضل. جات خصنا les masques تاع الوجه، لو كان ديري ماركة باسمك على خاطر ما كانش. ان شاء الله نديكم هادو تاع كوريا وكاع هادو les masques. موت عليك جاد، ميرسي، راكي شابة يا عمري. شكون انتي؟ كسم اوكي عبير 28، عبير عبير. désolé اللي مش نقرا les messages. سنانك يبريو اكثر المستقبل. ميرسي عمري. جاوبي على الأسئلة تاع الأصحاب. وين راكي دركا جوجو؟ في البيت. جات كي راكي عمري راجلك ولا عمري؟ bien sûr، ان شاء الله together. ايه يا بيوتيريا، ان شاء الله يا عمري. واه même بيوتيريا حاربوها ناس بزاف وتحاول تقدم الافضل. هاي فوهبي واش تجيك؟ ردي please، اعطيني صحة جاد. ميرسي. طلعيني، نحاول نطلع بنادم هنا، نجربو نطلعو بلال. خلينا من بلال، بلال شكيل، بلال قال يشكل عليا بصح. مشيت خاتم. بسم الله الرحمن الرحيم. واحد الانسان ما تفكرت، واحد الانسان جايبين الهضرة عليه ويقولوا باللي انا كنت مع un couple وكنت معاه نبغيه، وانا juste كنت نشري عليه. اللي كتب هذا ال comment تاع هذا الفرخ ولا هذه الفرخه، انا juste كنت نشري عليه واحد الوقت ملي كنت نقرا et tout، donc حاسبيني بلي انا راني معاه en couple. هذاك الانسان ماشي كاع mon style، d'accord؟ يلا تشاو تشاو. نتوما شفتوا واحد في بلادو، انا في بلادي ونخرج معاه، تافهين. شكون باغي يطلع؟ مرتوني. شكون باغي يطلع؟ خليني. برك اللي ما يبغاش يطلع، parce que des fois يديروا وقت الفيديو تاعي في اليوتيوب شير اللي قولي. هاي دقيقة ندير كيتمان دقيقة. قال لي ما عنديش ال moral باش نعيط، قال لي ما نعيط، قال لي الفروضية ما عطانيش دراهم مع التالي. شكون يا جماعة معايا؟ خرج من جيب السيد. لا تقتني شخصيتك وثقتك وعقليتك، الله يعطيك على حساب قلبك. bisous، merci قلبي. اوكي. Sous la paupière. وقيلا اسمك سمية باينة. Les paroles أرواح. Salut. أهلا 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 بعز الحبايب، أهلا. Salut. هارد. هل من هنا؟ ألو ألو ألو. جاتنيني زبيدة دوك نطلعك نحوس عليك. زبيدة normalement. زبيدة بلا حدود. محمد أنا مش كنسموك، ماش بغيت تهدر. حشمان يحشم منها، يحشم مني اللي أنا طالع. تعيشي جات تقولي لي كيفاش ندير ثقتي في نفسي وندير مشروع. أول حاجة لكان كي تقري كملي قرايتك ومن بعد ساهل. جيبي راس مال، هذا مكان ما تسحقيش دراهم بزاف، برك راس مال قليل، ونحاولوا ان شاء الله تكوني ناجحة وتزيدي ديري تكبري المشروع تاعك. حوصلة واحدة اسمها زبيدة بعد تطلع. وراهي يا اختي وانا سايبة راهم ناسيني بزاف. نشوفو هذا ما هذا. Salut. الو. كي راك؟ كيف شوية؟ هيا أي لاباس؟ ولاية؟ بالعباس. كي راك خيي؟ Ça va خيي؟ كي راك الناس بالعباس؟ هيا لاباس. على باليش تنسى الناس بالعباس ولا je sais pas. مشى؟ الناس بالعباس تدخلوا في القلب، ما على باليش علاش. يا الله يحفظك. داك الشحطة اللي دايرها الحجاب ما تقوليش طايحة باينة. لا لا. علاش؟ أربح لنا العلام ولا طايحة باينة العلام كشفتك. أي. يا كي الكلب، لا والله علاش السيد هذا واحد كي الكلب، انا نقولها لها normal تا كي الكلب، انا ما نحشمش. شكون ما يطلع زكي؟ نشوفو زكي هذا. زكية تعقلوا زكي داك الفيديو تاعه مكشوف، هذاك اللي كان نديرو في الفيديو تاعه تاع نخلي ساكتة خير وكان نزمقها ماشي شكلتها. هذه plus 33 قولوا تعقلوا عليها. هذاك زكي هذه لنا sujet شباب ان واه نقصروا عليه نيشان. C'est vrai هادي تاع نطلعك وطلعيني انا des fois تنرفيني شويه. جات جاوبيني ينجح مشروع على taille ولا لا؟ والله ما ينجح، تاعي ما تعطيني ديري والو. لازم يكون واحد في كتافك يدعمك بالدراهم، parce que la taille ما تجيبلكش الدراهم غير خطيك، en plus حرام. En plus تاني الصيدة والامراض اللي تثبت كل واحد راه باش لا كان على lifestyle هكا. C'est normalement. هيا مع المساعدة. واو، وحدة قالت لي مش راه العطاية، ها شوف بعد عطاي. زاد عمري زيدي قولي لهم ما راناش نسمعو مليح. انت مديت la vérité راح نقولها لكم، انا ما درتش الحرام، يعني اللي راكم في بالكم نتوما. جاوبيني علاش كل يوم تزياني شراكي تاكلي مدينا ال recette. ما كانت recette برك، ما عندي حق حتى في بنادم. انا وصلت ليا ما تنرفيت حتى بنادم بغيت نقتله، بصح امتلكت اعصابي. بصح قعدت نقول انا شاني ندير، شاني نشكال. لا يسهل على كل واحد. وصفة تبييض البشرة، المايزينا ولا الخميرة، parce que كنت فقيرة كنت نديرهم، كانوا ينفعوني والله vérité، واحد ما يكذبش. جات très bien، خموس عليك، ميرسي بيوتي ليا عمري حياتي. انتي هي الشابة، انتي poupée تاعنا. اللي يبيع الزبيب كيسموه، اللي يبيع الزبيب تعرفه انت، راها تاكل النافية بالخبز. واه جات حبيبتي يكتب اغاني على اي موضوع حابة تغني عليه. ما على باليش، انا ما نش دايرة موضوع، l'essentiel خاصني نغني اغنية hit تكون ترقص، ما خاصنيش نغني اغنية تحزن ولا تبكي، parce que نبايا بالك ندير استعراض وندير كليب يكون فيه رقص ويكون فيه، parce que اني باغي اللي يسمعها سموه هنا يرقص. وتكون كلمات عندها هدف شوية. ايمن داك اي ايام هذاك الزين، ميرسي عمري. احكي لنا كيفاش حتى طلعتي، وين طلعت؟ الله يسلمك حبيبتي يا عمري. عيت نتخيلك امرأة ما قدرتش اتذكر، باينة فيك. Je m'en fous، I don't care كي تشوفيني ولا كي تشوفني، parce que انت ما كي صاحبي، ما راكي راجلي، ما كي نحشق فيك وخايفة داك كي تشوفيني، ما كي تصرفي عليا. Donc I don't care كي تشوفيني، ما يهمنيش. ولا بعد شوية الكاميرا parce que باش نشوف صباحكم. انا نكتب لك اغنية بختي من نيتك تكتب انت اغاني عمري ولك على الشابة موت عليك. ميرسي يا حبيبتي. Dis-moi حكينا على نجاح وقصة كفاحك. بزاف طويلة هذه القصة، بزاف بزاف حبيبتي. لأن انتي جاوك هبال. انا من جلفة، او نموت على الناس جلفة ويعطيه. واتقنا نهضرو بختي على هذا ال sujet. وجا لافك مالو نحبك، جا تقولي اسمها خدوجة. روحي ال privé تلقاي كلمة تاع أغنية. OK دوك نشوف. جاد انتي قارية، ربحت الباك، دخلت الجامعة، قعدت فيها 6 شهور، قريت علوم اجتماعية، ما حبيتش الموضوع، وكي طلعت الجامعة وعيت، قلت أنايا هذه البلاد ما تساعدنيش، مهما نتطور فيها نجيب des masters، نجيب دكتوراه كاع، نقعد انا ما ندير والو، كون نقعد في دي البلاد. تعرفي حاكم عنابة؟ نعرفها كيما تعرفوا نتوما. تبغي غليزان؟ Bien sûr غليزان، غليزان شكون ما يعرفهاش، كاع ناس ملاح la vérité. راكي شابة ميرسي عمري، راكي في الواعر حياتي. Même انا حبست في الجامعة وكرهتها. هي جامعة كانت تجيب الهضرة واللي يخدم. انا عرفت روحي بلي شغل مهما نقرا تما ما غادي ندير والو، هذا ما كان. Sensible جات ارضاء، والله هي اللي كتبت لي ارضاء الناس غاية لا تدرك. ياك انت راكي مليحة، هذاك هو الصح. Bien sûr خويا رامي. يقولوا لي fond de teint تاع بشره دهنيه، fond de teint ديالي، parce que fond de teint ديالي يوالم البشرة الدهنية والجافه. شحال راكي تهبلي، ميرسي عمري. ما تسيش روحي لبلاد خلاف غير تايلاند. ما حاولتش نجرب parce que تايلاند راني مرتاحة فيها بزاف، ولا كان بدلت نروح امريكا، معليش نروح l'Europe، parce que l'Europe راهم يطلبوا، وانا ما خاصنيش بلاد نروح تما نروح نطلب، فهمتي؟ قال في l'Europe ما داروا والو، parce que l'Europe déjà راهم يطلبوا، ما نروحش l'Europe. شحال توزني؟ واقيلا 75 هكا، اما ريحة مفخادها. شحال السومة تاع fond de teint تاعك؟ 4500. نبغي وصفة تكبير الأرداف. مكاش وصفة تكبير الأرداف، هي التجميل يا ليباري ولا sport. بصح ال sport لازم لك تعاني، ال sport لازم لك على الأقل 6 شهور تديري في ال sport. أوروبا راها في التقشف، أوروبا أنا ما نروح لهاش، لكن نروح لها touriste برك، بصح باش نعيش ماشي كاع في بالي la vérité. روحي لكندا، oui كندا تاني مليحة. درتي جنسية واللي راهم في العجيل شي يقولوا؟ يصبروا مساكين، صايب يصبروا ويقعدوا مع دعاوي الوالدين. لا هي شوف l'Algérie مليحة تاني، واحد ما يكذبش، l'Algérie تاني ما خاصنا والو في ديك البلاد، واحد ما يكذبش برك. انا ظروفي وظروف واحدة اخرى ولا ظروف واحد اخر، كان اللي متوالماش، كان اللي هو يبغى يعيش، يبغى يلبس، يبغى كل شيء، تبغى تلبس الميني، تبغى تعري، سبحان الله. كان راجل جاي ولا عقلية تاعهم متوالمش، يبغى سبحان الله يخلط خلاط، كاين يتوالم مع l'Europe. وهذاك اللي يبغى مسكين الزواج، كاين راجل مسكين مهووس على بالك، كاين راجل مهووس بالزواج وولاد وهكا، شغل خمامه غير في هذا الشيء. هذاك اللي قلاه البلاد la vérité، واحد ما يزوخش. وهذيك المراة هذيك اللي باغية تعيش la vie، باغية تتطور، باغية دير دراهم، وباغيه تنجح في حياتها، وباغيه تخرج، باغية تروح البلدان، باغية تشري maquillage de marque، تروح خارج البلاد. ننصحها نقولها لهم من دركا، parce que تقعد في l'Algérie لا كانت تتزوج بربراب ولد بربراب ولا هذا من المستحيلات. ولا كان هذاك اللي بغات الزواج وبغات الولاد وصاي، هذيك اللي تقعد في الدار، تقعد في l'Algérie، ما تحلمش باش تروح لبلاد واحدة أخرى. تعرفي ريبيكا نموت عليها، oui ريبيكا ma copine، يعني قبيلة حنا كنا نهضرو. جاد نحتاجك عمري. أنا سارة من بالعباس، oui خيتي واه قولي والله والله خويا فهمتني. Parce que كاين راجل مهووس نتزوج يدير هكا، كاين راجل كشغل عنده عقلية شوية تاع النساء، شو يقول انا نتزوج نجيب غراوي منا منا منا، شغل عنده هذوك العقلية تاع البلاد. هذا اللي يقعد في البلاد، ما يروحش l'Europe، ما يقعد يدير والو. بصح هذاك اللي في مخه باغي يعيش la vie، باغي يلبس، باغي يلبس des marques، وباغي منا ومنا، يروح للبلاد اخرى. فهمتني؟ على حسب كل واحد وعقلية تاعه. واش اسمو ال rouge à lèvres تاعي؟ هذا من la marque ديالي، هذا ال rouge à lèvres من la marque ديالي، mais le rouge à lèvres c'est bon كمل في l'Algérie. تعسي في شحال عندك خاوتك شاشرة ديني لخوك؟ ما ننصحكش بخويا la vérité، قال لك باختصار ما يتعاشرش، ما نجيبش انا خويا، ما نجيبش انا مرا لخويا من بعد يطلقها في سيمانه ولا سيمانتين واللي انا مسؤول عليها، jamais. S'il te plaît اللي يعرفني انا personnellement ولا يعرف دارنا ولا يحاول ما يجبدهمش عليا في ال live، parce que ما نبغيش، OK، parce que نبلاكيك مهما تكوني لعبتها عليا ناس مليح ولا تفهميني ولا، parce que كاين privé تقدري تكتبي privé، mais تبغوا تبانو في ال live. جا طلعيني اختي. تعرفي انا ذا الانستغرام قلب لي راسي، مش تعرف شنو نطلعه وشنو ما نطلعهش، accepter يروح ضججت رجي même تقال. انا عندي الشعب هنا بزاف. شحال ساعة عندك؟ قولي لهم يعيشوا في بابا على خير، كود بيناتنا مكاش اللي يعرف. فهمتش مش دخلهم في خصوصياتك. سبحان الله. وكاين لك شغل يلقى ال live زعما يقول نبغي نبان فيه، يقول يجبد لي اسماوات تاع دارنا ولا اسماوات تاع ماما ولا اسماوات تاع اختي ولا اسماوات تاع خويا ولا اسماوات تاع ولا اسم تاع صاحبي الاولاني، ولا يقولوا يستفزوا فيا. فاهم زعما شغل باش ننطق باش نقول اسماواتهم، ولا تطلق لي هكا كلمة كي راه الفلاني كي راهي الفلانية. جاد راكي تباني زحفانه حبيبتي. ماشي زحفانه برك راني شغل راني مالة. تحية من راست يا عمري، تمن راست ورق لا أدرى رجال الصحراء زينة. ما تخيبلكش امل تاعي، نحبك اميره. Est-ce que la marque fond de teint on peut l'acheter en France؟ Oui, لا في فرنسا تقول les lentilles ماشي واقيلا les fonds de teint. جا تقولي لي وقتاش تجي l'Algérie؟ ان شاء الله قريب. راكي امالي الوحيد من بعد ربي please. امينه ابراهيم. علاه اختي شو كاين؟ انا ما نعرفكش كامل، سقسيت برك الشارع عندك خاوتك مالكي توسوستي؟ لا ماشي توسوست، مانيش عليك انتيا، انا على واحد نكتبوا اسماوات من تحت، مانيش عليك انتيا. انتي قلتي لي سؤال عادي، شحال عندك خوتك ولا زوجيني خوك، وحدين كتبوا اسماوات. C'est quoi la marque de fond de teint؟ La marque ديالي، عندي la marque ديالي تاع fond de teint، نعاودها la marque ديالي، هذا راني دايرة la marque ديالي، قلتها ملي بديت ال live راني نهضر. و les lentilles même هادو من la marque ديالي صاي، ان شاء الله ما نعاودش نزيد نكرر. انت اجمل بنت تجي عليك فنانة يا عمري حياتي ان شاء الله. جات عطيني هذيك الريحة نعطيك la marque وصاي parce que ما كاش شي جارتي ولا نعطيك الريحة. عاودي انت حابة تجي خاوتي على اخت ماكش تخمينا في الترف ديال الكرش؟ لا ماشي كاع من قلت لكم نتوما جزائريات عندكم شوية تفكير هكا، زواج كرش نربي ولاد نولي بونيش الراجل و bye bye. هذه هي حياتكم، هي تحاسبينها هذه هي. بل تقول لي انا راحت لي la taille، انا علاه ماشي هكا الحياة. عيشي حياتك وتزوجي في غرضك وجيبي ولاد في غرضك، الدنيا ماهيش طايرة. قولي لي راح تريبوندي، قولي لهم خطينا من الزواج. واه اختي مطنين على الزواج يا اختي، مطنين على الزواج. انا ما فهمت والو، هذا الزواج راه عاجبهم فيه. جاج من وهران ميرسي. بصح موضوعكم نتوما تسمى ماشي اي جيل يقولوه لكم ولا بوكم يقول لكم ولا صح. الزواج مليح ما كناش ماشي مليح، بصح في وقتها ومعاه بنادم يستاهل ماشي هي تزوجي. مهم تتزوجي، مهم يقولوا تزوجت. جات أول مرة نحضر ال live تاعك يا حبيبتي هيلا 66 68 97 أمينة ويخت إبراهيم. جاد والله ما راك ما راني غاية. Je pense. شحال عمرك؟ خطيني مزاج. Je pense بلانيش غاية. نعت. ما على باليش. اختو انتوما واعرين، حبكم ما تقولوليش هادو داري. مازلنا في عصر الحجري، اللي ما تزوجش راهي في نظرهم عالد. لازم احنا نغيروا هذا التفكير الرجعي. Voilà، انتي تفكيرك، انتي فهمتيني غاية. عندهم تفكير برك زواج ولاد وهذه هي الدنيا، ماشي هكا ولا ما هكا خواتاتي ولا ما هكا. عيشي la vie وحاولي تنجحي في حياتك، حاولي ديري دراهم، حاولي ترجعي، شنو نقولوا اللي داروا فيه والديك، au moins ديري دراهم تجيبيهم تديهم للعمرة ولا تديهم للحج. خير ما تتزوجي ما ديري والو لدارك، تبقى تجيبي لهم غير في المشاكل. علاش هذا التفكير؟ شنو اللي قلتي؟ جات انا ما نخرجش من الدار. I like your eyes, thank you. ريما باريس، إيه عندك الحق. كل واحد ربي يسهل في حياته. Oui بصح اختي تغاني الشيلات هكا يروحو غلطة التفكير تاع ناس. اي تزوجي même صحاباتها، علاه ما تزوجتيش يا البايرة، علاه ما تزوجتيش يا علاه تقولي بايرة هكا سيرتك تزوجوا، هي تكون في عمرها 20 ans ولا 25 ans ولا 28 ans ولا سيرتك تزوجوا، انت قعدتي بايرة. تحسبي معنا كان شو وفاتك ال train اختي بشوية، ال train ترى كاينش عامل ال vol يا اختي. مانيش نستمعك مليح شابة. لا ماشي كل واحد تخمامو، donc الزواج مكتوب ربي، واه مكتوب ربي بصح اختي. شغل الوالدين مربينا على الزواج هو كل شيء. كما انا صراحة خواتاتي متزوجين بناس ما يستاهلوش. او نسكت خير زي ما قلتش شكون بيا اختي. شغل كاين عندي واحدة من عائلتي، شغل ما تستاهلش باش تتزوج مع هذاك الفلاني. شغل ما كان اختي هكا يقابلوها وحدين يبغوها، خليجيين يبغوها، قوار يبغوها. لا ماما ما كانتش تقبل، امنوا ولا قعدوا، كتقولها لا، تقول لك شغل تزوجي حدايا وما سحقيناش دراهم، ما سحقيناش، المهم عايش كيف الهنا. خرطي خرطي في خرطي. حتى صارت ماما غير حداها تجيب لها في المشاكل، تجيب لها في ولادها يطبخوا فيها. هذا ما كان، طلعوا لها في la tension، ما ربحت والو. بصح كون زوجتها في الخارج كانت ترسل لها الدراهم معيشتها كي حالتي انا. انا مثلا ربي يا ماما المثل. بصح شغل دير نزوجها تحتها بعد ما تسمات جادو تاع العرس. يا اختي ولا تقول لي انايا راكم انا ساكتكم في داركم وانت العرس راكم مقلقين عليا يا اختي، راك حتى كون تجيبوا لي عقده تاع الزواج انا ثاني على حساب الشوفه. تزوج هي اللي في عمرها 40 ans، تزوج هي ولا في عمرها 45، تزوج رجل كان في عمرها 50. ونتزوج انا مازال ما خلقتش، مازال الحليب ما في فمي نتزوج. بغا يزوجوني بالسيف خايت، تقولني يصرفوا عليا وانا دايرتهم في داري. زواج شرع الله وداره ربي، مشي انت جيت تشجعي على عدم الزواج كي جاتك انت متزوجة 10. يا انا ما قلتش راني ضد الزواج يا فهمي، قلت انا ماذا بيا شي تتزوج. مع الراجل اللي يناسبها، ماشي تتزوج شغل تزوجت، ماشي تتزوج باش تسكت الناس. صح الحكومة دوك نجرب الصورة، دوك بين couple ونعاود بخف.